Okay، bye، اني باش نجي عندك. Yes. يلا يلا، ايوه صح، راح تجي عندي شباب. Avec ريسما. يلا يلا، زين. تعال تعال تعال. ما ادري عاد لو جت عندي ولا عندها شو راح تسوي، يلا. لا. خلاص. اسكت انت، طمن طمن، شوف فوبيا هو الحاكم، فوبيا l'arbitre. شو الحكم؟ شو الحكم بيني وبينه فوبيا؟ Guys, everyone go to Reese. Guys, everyone go to الحكم shower. I'm going to Reese now after, okay? Everyone ready. خمسة، ستة. Everyone go to Reese, okay? سبعة. 8. 10. 11. 5، شو انت مريض؟ تحب تفكر السيد، 5. ليش؟ وصلنا 11، الحين ترجع لخمسة؟ لا عادي، عارف ليش انا. ها؟ عارف. ولا شو؟ هاي بدت في روحي اليوم. ما بحبش رمزي رغيس. مدام اديني نروح مدام. شيروا البث شباب. No no. يلا. نازل انا، okay. يلا، bye bye guys، I go to Reese, okay? Bye. Go to bye. درغيس، go to درغيس. شيروا البث شباب. ما تبداش ديرك نوح، ما تبداش ديرك، ما تبداش ديرك، تقصر معاه، تقصر معاه، ما تبداش ديرك، ما فوبيا. تبداش ديرك. فوبيا. آه. I love you brother، I love you. Okay. نجيب لك هذيك ما طلع لك. هذه النهايه تاعي. لعبي معي، انت معي وانا انت، انا وياك ورغيس. زيد، وبطرة. زيد، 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 زيد. هاي نلعب. Okay يلا. يلا مسكينة حديدة يا رب، عندك وجهك فيه صفيحة تاع عود. حطي، انزلي جولة رسمية رغيس ضد بطران، انزلي. ينزل ينزل، يلعن شكلك. هيدا رغيس، رغيس، انا I unfollowed you. Wow، no no، don't do it، don't do. يا بنتي اعملي block، انزلي بس. يلا انقلع. معفنه يا اخي. خلص خلص خلص. مساء. شباب شيروا البث. انا باش نهضر، شوف بطران، الاحكام شو احكام بطران؟ احنا انت في قلب الجزائر، شوف هذا مقام الشهيد. بدك احكام انه انا اسافر، لما اخسر اسافر الامارات واطلب منك السماح في قلب الامارات على برج خليفه، او انت تخسر تيجي على الجزائر تركب هون تعمل سيلفي وقول انا متاسف رغيس على لا. على اباك انت تيجي الامارات وتركب برج خليفه. اقسم زباله، شو راح اقول لك؟ زباله. ما قلت لك شيء، ما قلت لك شيء، انا ما قلت لك شيء. خلاص okay، احنا ما تركب، وهذا عزيز هذا ما. زين okay، ما قلت شيء، زين. إيه خلاص okay، انت حتغسل. نحن عندنا، شوف، لا لا، بفهمك شيء. نحن عندنا يوم مثلا تطلع في برج مثلا طابق 20، نحن نسميها تركب الطابق 20، نحن شي نقول يعني هاي لهجتنا، فهمت؟ خلاص، شو بدك؟ ستة اسود او تجي تطلب السماح من هون؟ ستة. لا والله بخسر بيجي، والله بخسر، اقسم بالله بخسر، اخذ طياره اجي لعندك الامارات برج خليفه اتاسف. اني انا اروح تخسر. اسمع. والله انا لا، أعمل لك ستة فيزا. أسود. اعمل لك فيزا، الفيزا تبعنا صعبه، بعمل لك فيزا تدخلك الجزائر. والله ستة اسود ولا تجي ولا نجي؟ لا، ستة اسود، ما ابي، شو ابي اجيك. بخسر بنزل بعت لك ستة اسود، تخسر تنزل تبعت لي ستة اسود قدام الجمهور، عم نشوف. Okay، ما في مشكلة. يلا. يا ولد. زيد. احلف 5 على أسود. 5 دقائق ونلعب، okay؟ Okay شباب، شيروا البث، شيروا البث شباب، التكبيس لا يوقف. هو شو سميه، شو شحال هو؟ شكرا ليلى. شباب، تكبيس و share. احسك انك خايف. يا رجل ما اشوفك شيء. قولوا احلف. والله عادي، ما اشوفك شيء. Okay. ما تساعد هذيك سوا ما تساعد. تكبيس و share شباب. اقسم بالله. هي احلف. هون وهي الاخرى ورايا، شو اسمه، بارطاجيو l'équipe، مازال مازال مازال، جي جي. برطجوا، برطجوا ال live شباب، برطجوا ال live شباب. مازال مازال. برطجوا ال live. شباب، كلكم share وتكبيس. كلكم share وتكبيس وركزوا في الجولة. هكذا. كلكم شباب share وتكبيس. Welcome ام جي، welcome شباب. Tranquilo. اسمعوا شو l'équipe، شو من الموسيقى حبيت ندير لكم؟ قولوا لي وش موسيقى حبيت ندير لكم l'équipe؟ وش موسيقى؟ يقولوا وش موسيقى l'équipe؟ وش موسيقى l'équipe؟ Share وتكبيس شباب، share وتكبيس. يا دانترو، يا دانترو l'équipe، بارتاجيو ثاني الاخر هذاك، شو بي بي، شو بي بي. Share وتكبيس شباب. لما بدك نبلش، okay؟ عادي بلش وقت ما تبي. ايه لسه 4 دقائق. L'équipe بارتاجيو ال live. ايه عباك ال contact مزيان. معليش. ادير Share وتكبيس يا عيال. تتاخر. دير بوكا، دير بوكا. دكتور سنو، thank you brother، thank you. L'équipe اللي معايا كاع يبعثونا قلوب بركة باش نعرفوا نبداو ما نبداوش. جي جي اللي عنده les box يبعثونا، فهمونا. جوكر كامل l'équipe يعطيكم الصحه، رانا نضحكوا ونقصوا صاحبي درك. رفيق الشاوي العزيز، ربي يحفظكم كامل كيما بعض، كيما راكم. كل المكبسين الداعمين، صحابي، الناس كامل اليوم. شيروا شباب، شيروا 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 شيروا. ربحنا اليوم 1 2 3، viva l'Algérie. ربحنا اليوم في الماتش، هذا الماتش تاعي انايا، ماني جاي. شيروا شباب. كتحرق المادة غير كدارت اليوم L'équipe 40000، 40000، 40000، مازال 3 دقائق، 3 دقائق l'équipe، 3 دقائق، 40000. Partagez ال maximum. شباب شيروا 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 شباب، شيروا شيروا شباب. 40000، 40000، 40000، 40000. صحيح صحيح. وامير. رغيس رغيس. Thank you امير. مازال. اقول لكم خلوا شباب، شيروا البث، كبسوا. Okay، بطل، شو الحكم اخر شيء؟ شو الحكم؟ قلت لك 5. 5 وسود. ايه. يلا ارحب، امور طيبه، امور طيبه، يلا. كيف partage 40. شباب التكبيس شباب. 40 40 40 في الدوري كيف. تكبيس و share يا عيال. بابا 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 جولة، انا لعبت وندمت والله، انا تحس واحد الاحساس هذيك فوبيا مسكين هبل صعيبه. تحياتي لك اسحاق، والله ما هي سهلة والله. كيف؟ لا لا، ما في جولة شباب، بعدها ما في جولة، صبروا الحين بفتح. شيروا البث، كبسوا شباب لما نفتح الجولة. 40000 l'équipe، partage 40000، 40 نبدا، 40 نبدا الجولة. اهم شيء شباب عندي التكبيس قبل لا افتح الجولة، هذا اهم شيء، تكبيسكم قبل لا افتح الجولة. 40 40 l'équipe، 40 40. خالد الخالدي، thank you خالد. بلش. يلا. بلش. Okay. One. Okay. اصبر اصبر اصبر. يلا شباب كبسوا، شباب كبسوا. اغنية حماسية صح؟ اغنية. كبسوا شباب. طايره. Okay. يلا. 1 2 2 3 1 2 3. تكبيس شباب، كلكم تكبيس، كلكم من الحين. شباب خلكم لا تنزلون غيمة، لا تنزلون اي شيء، الغيمه نزلوها في ال double، الغيمه نزلوها في ال double. جي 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 مقرا. اللي عنده قفاز، اللي عنده غيمة ينزلها في ال double، والغيمه الثانية اخر الجولة. بوبيا جي جي بوبيا. التكبيس لا يوقف شباب. خلهم ينزلون اللي يبونه، نحن في ال double. اسحاق يا اسحاق. حلو triple. اسحاق شنو؟ ارحب بجاسوس البطران. نونو. شباب اللي عنده غيمة ينزلها في ال triple، واللي عنده قفاز ينزلها في ال triple. ارحب هلال سعيد. شباب روحوا، ضربوا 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 ضربوا، روحوا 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 في ال triple. جود يا جود، جاسوس البطران. مخبز بطران. ارحب يا فهد، ارحبي. ارحب يا نقطة، ارحب في ال triple شباب، في ال triple، في ال triple شباب. نونو نونو نونو. ورب الكعبة يا نقطة وحش، اقسم بالله وحش. شيروا البث شباب. با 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 كوين عزيز يا نونو فوبيا. Oh my goodness. Oh my goodness. افتحوا ال comment. نونو اسحاق نونو. ماشي صحيح. ما شباب يتحسنوا ما شيكوا على يتحسنوا. القفازات، كل واحد يدخل عند الهدايا والمربع الصغير يشوف اذا عنده قفاز ولا لا. نو نو ليش؟ با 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 إيه، با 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 بقى الساعة. با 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 4 minutes. طبعا بيجزيد الوقت، بيجزيد الوقت. ناس شباب شكرا. دعمه كله صناع محتوى ملل. يس. كيف اسوي؟ انا يدير الضوء ديال صاحبي. لا لا استشاوي. هاتشو شو. نديرها. يلا ادخل الجولة الثانية. رغيث ها؟ يلا ادخل الجولة الثانية. شو الجولة الثانية؟ شو العب جولتين؟ خلاص دو دو. نحن شو قلنا؟ قلنا جولة ولا جولتين؟ جولتين. لا لا دقيقة. قلنا جولة مش جولتين. ها؟ قاعدين جولتين. احنا قلنا جولة مش جولتين، no؟ لا جولتين، وين قلنا جولة؟ تستهبل؟ جيب وجهك، جيب وجهك، جيب ليش قاعد عشان ما نحضر، عشان دخان، عشان دخان. ترى انا العب معاك وانا قاعد ادخن. تعال خليني متدخل. ايه جايز جولة جولة. جولتين قايلين رغيث، شو فيك؟ شو؟ قايلين جولتين. يا بطران، انت بتمزح بطران؟ انت اهبل، روح شوف الفيديو. جولة ولا جولتين؟ قلنا جولتين؟ عادي زين، شوف بعطيك فرصة، خلهم يفتحون بثوث يجمعون coins مرة ثانية ويدعمونك الجولة الثانية. شو؟ بعطيك فرصة، خلهم يفتحون بثوث يجمعون coins ويدعمونك. شو دخل؟ شفت دقيقة دقيقة دقيقة، أنت جولة ولا جولتين؟ جولتين جولتين. okay جولتين، okay. تكبيس شباب. okay جولتين، okay. نص خمسة. تكبيس شباب، كلكم تكبيس، تكبيس مع بعض شباب. تكبيس و share شباب، تكبيس و share. وقف وقف، ما جولتين، هاي هاي جولتين، خليها okay. تكبيس شباب، تكبيس. هاي جولة واحدة، إذا طلب جولتين نحترمهم. هاي شي مشكلة ما تزعفوش، نحترموه. okay جولتين. كم toxic شباب. اللي شاحن شيء يضرب في ال double او في ال triple اللي جاي. ضربوا كلكم ضربه واحدة. ليش كل واحد راجع ريوس قاعد يشوف؟ ضربوا روحوا. معلش معلش l'équipe، معلش معلش، هو طلب جولتين، OK نعطوا له جولتين، جولتين نخلص على الجوله هذه ويجيب الاحكام. يعني انت هضرت يعني. بوكال خلود GG l'équipe كيما يعطيكم الصحة. GG. رمي خفاز، رمي خفاز، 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 ما يربحش خفاز، ما يربحش parce que مانيش قادر نزيدو. ايه ايه ما لو يكتبوا كداك نخسروا صاي، انتم تحبوا ديما انتم ديما انا خسرت، انتم خسرناها كاع. ايه ماشي parce que نكملوا الحكايه درك ولا إيه انا normalement. قفاز قفاز عنده قفاز. إذا كنت تكتبوا انا الحين فاصل، حبيت ولا كرهت. فضوا اللي عندهم، فضوا اللي عندهم كلها في الجوله الاولى، كلهم دعم صناع محتوى. الا دعم صناع محتوى. فضوا اللي عندهم في الجوله الاولى. شو قلت لكم؟ ايوه. ترى جوله رسميه دائما واحده لا؟ لا حسب. ايوه. حسب الاتفاق. نقطة باربي هلال. حسب يعني اصلا في جولات رسميه تيجي من التيك توك جوله واحده، في جولات تيجي جولتين. OK خلاص OK. انت انا ما طلبت جولتين، انت طلبت جولتين. تكون الناس كعارفين هون، مش انا. انت طلبت جولتين مش انا، انا طلبت جولتين. شوف انت اذا كنت بيها يعني بالحق. لحظه انتظر يرجع لي الرسال. رغيث انت طلبت جولتين، OK العب الفاصله، العب. لحظه خلي بفهمك شيء. انت اذا كنت الفصل، بيها الفصل. في الحق كان المفروض ترى التحدي امس مش اليوم. Oui OK، العب فاصلة، OK العب فاصل، العب يلا فاصل. تكبيس، خلي شباب، تكبيس. زي ما تجي تكبيس شباب. العب فاصل، العب فاصل. انتم تكتبوا، اكتبوا انتم، اكتبوا خسرت انا، كبسوا وحش ما روحتيكم ولكن ربحنا. تكبيس يا عيال. Welcome ياس. تكبيس شباب، شباب 1-1. الفاصل، الفاصل شباب. معي. ما يربحنيش، ما يربحنيش. الفاصل يا شباب. هذه فاصلة. التكبيس لا يوقف شباب، التكبيس لا يوقف شباب، كلكم مع بعض. 7200 شخص، تعرفون كم لازم تكبيسكم يكون؟ حلو، triple. شباب التيك توك معلق، افتحوا ال triple من البداية يا شباب لأن التيك توك معلق. ما فهمت والو أنا. هو Black and white. واللي عنده قفاز يركز، يفره في ال triple شباب، اللي عنده قفاز يركز، اللي عنده. اف ايه بس دقون بس وقت البث. ثريا. Double double، ما راح double double، راح double. شباب اللي عنده قفاز ينزله الحين. الو الو، ها والله بسب امه والله. ارحب يا باربي. Triple شباب. ارحب كي اس. شباب ما في قفاز، شباب اللي عنده شيء يضرب. ارحب يا نقطة، ارحب ارحب نقطة. كاكو يا كاكو، ارحب كاكو. ارحب. سبارك يا سبارك، ارحب سبارك. عبود يا عبود، ارحب عبود الصجي. ارحب سواف. 444 اشكرك. ارحب اللورد. ورب الكعبة كفو عليكم، والله كفو عليكم. جولة بطران ما يعلن عنها وياخذ منهم جولتين. بدون ما اعلن اني انا عندي جولة رسمية في حسابي. انا اشكركم. شو تقول؟ من هذا المنبر اقول له عليك علي عندك من هذا المنبر اقول لك الناس اللي دعموني داعمين، مش صناع محتوى يجمعون دعم من الصبح لين الليل بعدين يدعموني. لا، الدعم اللي نزل لي من داعمين، واخذت الجولتين يا رغيس، ويا رغيس نفذ حكمك يا رغيس، نفذ حكمك يا رغيس. اكيد اكيد. انا بطران، انا بطران. اقول لك شيء 4 جوالات، لانك انت قررت قانون نلعب الرابعة، ما تاخذها كذا، تلعب الرابعة، تلعب شو الرابعة الرابعة لانك هذه؟ كنت جولة واحدة اخر اعطيتك الثانية. والله ما كانت جولة واحدة، والله انا اقول لك انت جولة. ارجع زين انت ارجع للبث اقول لك زين اقول لك وشوف. دقيقة، اقول لك اقول أنت لا أرجع لا اعطيني وشوف. الرابعة، عادي. اعطيتك الثانية، اعطيني الرابعة، اعطيني الرابعة، اعطيني الرابعة، العب، اعطيني الرابعة، بدي اشوف بس. اعطيني الرابعة، اعطيني الرابعة، لانه كنت اعطيتك الثانية بس انا ما اوكي اعطيني الرابعة، مش مشكلة. انت شو يا رغيث؟ انت شو؟ انت من وين؟ الله يربك لي. انا ما أفهم. انا اعطيتك، انا اللي كنت جولة واحدة. اوكي يعني اعطيك فرصة يا علي؟ اعطيني فرصة، اعطيني رابعه، كيما اعطيتك الثانية اعطيني الرابعة. ما تعطيني، ما اعطيك، ما تعطيني، ما تعطيني. اوكي اعطيك يلا، يلا، اعطيك أعطينا. وقت 10 دقائق يفتحون بثوث يجمعون دعم ويدعمونك. لا. تكبيس يا عيال. باكي تعطي، كي تعطي وقتها باكي اكتبوش حبيته. والله العظيم اقسم بالله شكرا لكل شخص دعمني، وشكرا لكل شخص كبس، وشكرا لكل شخص حضر بدون ما يعرف ان انا عندي جولة رسمية، بس حضر ودعم ولا يدري شو السالفة. يعطيكم صحة كامل يا ودي. لاني انا قلت كلمة وانا قدها، قلت له انا بلعب معاك الجولة الرسمية بس ما راح اعلن عنها عشان خاطر اني انا ما ارد في كلامه. كيف يعطيكم صحة كامل. تكبيس شباب. اباك نقول لكم حاجة من هذا المنبر، it's fine عادي، نفذوا عنده احكام تاع 5 اسود نديرهم له صحيح، من بعد مليح هذه شفناه صحيح، هذا ما كان. هذا انتم اللي كتبتوا لي ديك الكتيبة في ال commentaire، زعما انتم هكذا اللي خسرتوني، ماشي هو انتم اللي خسرتوني. بعد واش كان بعد، واش كان قبل ما عادش يهمني، parce que واش كتبتوا دركا هاكم 6000 مش قادرين تحلوا ال double 6000. يا ما تقوليش لعب جولة رسمية رانا معاك وصاي مش قادر تحل double 6000، تمسخر بيا. راك تمسخر بينا هكذا خويا العزيز، خلاص الحكاية هذا ما كان، فهمناها وصاي، فهمناها وصاي، خسرنا هذا ما كان. عطاني الرابعة. وما حبش يصمت و normal، وخسرنا. Oui, دوك قولوا. Thank you يوسف، thank you يوسف. السيد يضرب ويعاود. لا هو ما قالهمش باللي زعما كتبوا له les commentaires، كتبوا له هما هو انا ما كتبوش les commentaires، خلاص بطلان شو بتسوي؟ ويلعب ويتشوكر. حنايا جولة واحدة، انا قال لك جولة ثانية، اعطيه جولة ثانية، اعطيه ثالثة رابعه normal. حنا غير الهضرة بركة، وقال لك هو عطاهم عطاو له جولة والثانية والثالثة او خسر. انا بعد خمسة اسود و normal، هذا ما كان خسارة و normal. انا بعد خمسة اسود فضت الحكاية، هذا ما كان. زعما انتم لا جولة وجولتين اللي يحب يربح جولة اثنين ثلاثة، كون ربحنا الثانية فضينا، هذا ما كان. سبحان الله، والله عباك تحيروني يا باي. العب العب وخلينا. المهم ميرسي، يعطيك الصحة اسحاق، نونو، بلال، l'équipe كامل، خالد، يعطيكم الصحة كامل. اللي انا ما شفتش بعد كنت نشوف. تفهم بزاف على الفايس. انا normal فهمناها اليوم انا فهمتها. هذه الحقيقة، faut pas ما نقدروش نهربوا منها، هذه الحقيقة تاع الجزائر وتاعي انا في الجزائر، هذا ما كان. That's it. كون نربحوا دوكا نروحوا للفاصله، نوليو زوج نروحوا للخمسة. كون نربحوا دوكا نروحوا للفاصله، هكذا خلاص ربحني. هاو تشوفني قفزني والو، يضرب sans pitié. بصحته. ورب الكعبة كفو عليكم. بطلان خمسة وسود صح؟ بنزل بعد. بطلان خمسة وسود. راح انزل ابعث اسود، okay؟ انزل ابعث خمسة اسود بطلان. بنزل ابعث خمسة اسود تبعي. قلت لك بنزل ببعث خمسة اسود تبعي. برافو. يلا يلا انتظرك حبيبي. يلا يلا.